صرنا ندور دوارة على العفة، المواقف عندنا صارت تشبه السلفة. نعم الله وزاد فضل الرب هيك انسان، هيك انسانة وبهذا الزمن كلفة. وحاضر الشمات تتناقل الاخبار اقلامهم صلفة، الحجاب المثل هذا الناس تحلف بيه، الما عنده مثلها حجاب هي شرفة. صح نشعر وجود حسين واهل البيت، توجيهه واشاراته وضوى عرفه، لكن ذاك من ذاك اللي يشوف حسين يحضر حسب نيته وكل من وظرفه. اهم شي بالطريق الشرف والاخلاق، نتمرض وابو السجاد مستشفى، نتمرض وابو السجاد مستشفى.